في المادة 102. دخلت المادة. ها اسمع، في المادة 102 بوعجمي هو اللي كان قابض. راح احضر لي فهد اكسيون. قول لي. لا، انت اعطي المواد. وفي المادة 102. اعطيني اكسيون.